هانتوما البنات، ها هي الحلوة ديالنا من بعد ما زوقناها. المهم على حسب الشكل اللي بغيتو نتوما كتجي على هاد الطريقة هذه. المهم انا زوقتها بهذا الشكل وانتم راه على حسب الاختيار ديالكم. ايوا بالصحة والراحة البنات. اللي كتوحم تسمح ليا ما شهيتكم، كتجي هائلة البنات. هانتوما درت ليها غير بيمو حكيتو بحال هكا غير سميتو وهرمشو ودرتو هنايا. اللي عنده الكاوكاو اللوز اللي بغى يدير شي حاجة غيديرها صافي. وهاد الحبيبات ديال الشوكولا حتى هما، هذه حتى هي ديال الباستا صافي. زوقتها بهذا السواق هذا خفيف، كتجي زوينة البنات. الكريمة كضربيها كتجي هائلة البنات. بالصحة والراحة، تابعوا معايا حتى الاخر. هما البنات كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ يعني ندير معكم واحد الكيكه البنات، حلوة ديال la crème، كتجي زوينة وسهلة وخفيفة، وحلوه ديال la crème بالمناسبة ديال 5 البيضات وجوج خمارات وواحدة فانيا وكاس سنيده وكاس الزيت وكاس الحليب والطحين على حسب الخليط والكريمه. عاد نديرو الكريمة ان شاء الله. هانتوما غنبداو بالبيض، بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ربي اللهم. هانتوما البنات، كتبغي تشريها من الزنقة وكتقولي كطلع ثمن غالي وكتعرفي شنو دايرين فيها، اللهم كتقولي نديرها في الدار، حاجة ديال الطريقة ديالها كتجي زوينة البنات. هانتوما غنضربوا البيض شوية. هانتوما البنات الكيكه ديالنا ملي حيدناها من الفران ها هي دابا قسمتها على جوج، ها هي غادي نسقيها. هانتوما غنسقيها غير بالحليب البنات. وها الكريمة ديالنا، غندير كاس ديال الحليب وكريمه، كريمة هذه crème chantilly ديال الشوكولا والكريمه هذه. تابعوا معايا حتى الاخر ان شاء الله وتشوفوا الكيكه ديالنا راه خفيفة وظريفه وزوينه. غنسقيها دابا غير بالحليب، اللي بغى يدير الماء والسكر غيديرو، اللي بغى يدير حتى بالحليب كتجي زوينة. هذه حتى هي غنسقيها. جاتني شوية مايلة ولكن راه ماشي مشكل، غادي تطلق بالكريمه. هانتوما البنات، انا درت كاس ديال الحليب و paquet ديال الكريمه، ها هي خرجت، ها هي تبارك الله هانتوما ثقيله ما شاء الله. هانتوما تابعوا معايا. غادي ندير النص، غندير فيه ال feuilletine هذا، والنص غادي نزوق به من الفوق. هانتوما البنات غادي نخلطو مع الكريمه، كيجي واحد المذاق فيه هائل البنات. وغنزيد معاه واحد الياغورت ديال الشوكولا. كيجي فيه واحد اللون هائل البنات، ما بين ال marron وما بين سميتو مخلط. المهم على حسب اللي بغى يدير بحال هكا يدير، بغى يدير الكريمه راه غيدير غير الكريمه، يكتفي غير بالكريمه. صافي وغنديرو الحلوه ديالنا. صافي وغنبداو ندهنو. هانتوما صافي كنبقاو ديك الساعه حتى كنكملوها كامله. تابعوا معايا ان شاء الله. غنديروا البنات هذه حتى هي، ها هي الكريمه خويناها، نضربوها حتى هي وغنزيدوها من الفوق باش تجي عامر الحلو ديالنا. نديرو كاس الحليب. ومعلقه ديال السنيده. صافي وغنضربوها ان شاء الله. نزيدو معها حتى هي واحد الياغورت ديال الشوكولا وغنخلط كلشي. وغنضرب كلشي البنات وتابعوا معايا حتى الاخر. غتجي الكيكه ديالنا العود اللي غتشريها من المحلات كتطلع غاليه وما كتعرفيش شنو دايره في الدار، شنو مصوبين فيها، كتصوبيها انت في الدار كطلع لك بثمن رخيص وكطلع لك زوينه وانت عارفه شنو صوبتي. البنات ها الاخر ديالها الحلوه، ها هي تبارك الله كي جات ما شاء الله. دابا غنقطعوها، خليناها بردات شويه. شوفوها معنا كي كتجي، الشكل ديالها كيجي زوين البنات. هانتوما البنات شي على هذا الشكل. زوينه، جات رطبه وزوينه البنات، بالصحه والراحه. ما تنساوناش من الاشتراك، وكنشكر اللي تشارك معنا في اللي تزاد معنا في القناه، كنشكروه. وبالصحه والراحه البنات، ما تنساوناش من اللايك والاشتراك، وشكرا على التعليقات ديالكم، شكرا بزاف على الكومونتيرات الزوينين اللي كتكتبوا لينا. ايوا تنشكركم البنات بزاف، واللي انضم لينا كنشكرو حتى هوايا، وتابعوا معنا ان شاء الله. راه عندنا وصفات جايين زوينين وخريجات زوينين، غير تابعوا معنا حتى الاخر ان شاء الله البنات، وبالصحه والراحه.